راح شخ فارس خدهم، شخ فارس جاهم جاهم، شخ فارس جاهم جاهم، شخ فارس جاهم جاهم جاهم، البطل شخ فارس جاهم جاهم جاهم، الشباب جاهم، الا ينتصروا والاكراد والاكراد. حشدنا حشدنا، حيهم حشد السبعة، وحيهم حشد الأليم، حيهم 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 الجيش حيهم. كلاب الكلاب جيناكم، الكلاب جيناكم يا شيخ فارس، والكلاب احنا الدواعش جايينهم. انا اريدك الكلاب اللي قناص، اللي قناص واضرب الكلاب. انا اريد اقاتل يا شيخ نزهان، انا اريد اقاتل يا شيخ نزهان، خليه ياخذني البطل، خليه يجي، خليه يجي، ابد ما يجي انا حاضر حاضر عن سلاحي، وان شاء الله احنا راح نقتلهم كلهم، ما اقدر ولا وطن. شنو هذا؟ سزية يا رجعت لك سزية هذا، والله راح اجيهم بلا مرة بالدبابات وبلا هذا بالكسترات باللوريات وبالقلابات، حتى بالقلابات النجوم، والله العظيم حقهم سهل، حتى ما نضربهم ندعمهم بالهضات بالدبابات كما دقتها.